اخوان، ما طول متجمعين، شنو رايكم نلعب لعبه حلوة؟ يلا نلعب. محمد، بكر يحب ملاك؟ اي طبعا يحبها. براء؟ اكيد يحبها. شو تقول؟ بكر يحب ملاك؟ اي اكيد يحبها. توفي؟ اي اكيد يحبها. دور اللي انا اقول بكر ما يحب ملاك، وعد الدليل. براء، أنا أحبك. زين، وملاك؟ ملاك بنية عندها فلوس، ولا أنا ولا أنتي عندنا فلوس. بس كل ما بس انا ما اقدر ابني سعادتي عليها هي. أنت مو ما تقدرين تبنين سعادتك عليها. قلت لك هي بنية متوهمة إنه أنا أحبها، بس الحقيقة إنه أنا ما أحبها. أنا أحب الفلوس اللي عندها وأحبك. بس انا ما اقدر اصير انانية بكر. أنت مو أنانية، أنت هسه بديتي تفكرين.